هلا مبدعين ومبدعات، عساكم بخير. وياكم حسام من قناة تدرون طريقه نحو الاحتراف. اليوم الفيديو مالتنا راح يكون تكملة الفيديو اللي قبله، اللي هو حول الانف شلون راح نقدر نرسمه. طبعا هناك تعلمنا 3 اشكال، هسه هنا راح نتعلم الاخطاء اللي هواي ناس يواجهوها من يرسم الانف. هنا راح نرسم الشيء الصحيح وهنا راح نرسم الشيء الغلط. اول ما نبدي بالرسم راح نرسم الشكل المباشر اللي يكون الشكل بيه للامام، ما راح نرسم الجانبي. يعني راح ارسم الخطأ بس نحوله الى شيء صحيح. لكن هنا هاي راح نسويها شوية بشكل أحسن. هنا بالوسط راح تكون شوية أنصى من هذا الجزء، هذا هنا. شنو اللي راح يفرق عندنا؟ راح يفرق عندنا بالتضليل. هسه هنا راح نبدي نظلل. نجيب ورقة ثانية مسودة نلون بيها لون اسود. راح نبدي ناخذ من عنده، راح نبدي ناخذ لون من هنا، نبدي نظلل هاي الرسمة.
تشوفون قدرنا نغير هذا الشكل اللي هو نفس هذا الشكل الأصلي، لكن اختلاف التضليل، فراح نقدر نسوي هالشي شكل حقيقي أكثر من ما هو هذا الشكل. وصلنا لنهاية الفيديو ونهاية هذا التخطيط. إن شاء الله عجبتكم هاي الفكرة وعجبكم هذا التخطيط. لا تنسون اللايك للفيديو والاشتراك بالقناة وفعل الجرس حتى يوصل لك الفيديوهات الجديدة، وشير لأصدقائك، وشوفكم بالفيديو الجاي.